الباب اللي روح المتولي كانت ساكناه، وده الباب اللي طلع منه مثل اللي يحتاجه البيت يحرم على الجامع. ده بقى باب زويلة اللي بناه القائد جوهر الصقلي سنة 969 ميلاديا، وكان من ضمن أبواب القاهرة الفاطمية. والباب اللي بناه جوهر الصقلي اتهد. اللي عاد بناء البوابة بالمأذنتين دول كان الوزير بدر الجمالي في عهد الخليفة المستنصر بالله سنة 1092. قطعنا تذكرتين علشان نطلع نشوف باب زويلة من فوق ونشوف ايه قصته وحكايته. وبعدين جه السلطان مؤيد شيخ وبنى المسجد بتاعه جنب السور بتاع باب زويلة، وبعدين بنى فوقيه المأذنتين على البوابة نفسها. ولما اتهد باب زويلة بعد وفاة القائد جوهر الصقلي فاتبنى في عهد المستنصر بالله المأذنتين دول. وكان عندي فضول جدا ان انا اطلع المأذنتين واتفرج على قاهرة المعز من فوق، وطلعت السلالم، بس الموضوع كان شاق جدا لان السلالم كانت طويلة قوي وكانت واقفة بشكل مش طبيعي والمكان ضيق قوي. وها قد وصلت إلى قمة المأذنة علشان أشوف جمال قاهرة المعز من على مأذنة باب زويلة. ودي المأذنة التانية لباب زويلة اللي بتعبر عن فن معماري مملوكي عظيم جدا. وطبعا مشقة النزول أسهل بكتير عن مشقة طلوع مأذنة باب زويلة، لأن حسيت إن السلالم قصيرة جدا عن ما طلعت بكتير. ولقيت عند البوابة مجموعة من الصناديق الخشبية كده اللي محطوط فيها أسنان ودروس وفلوس وحاجات تانية كتير زي مسامير خشبية مثلا، وممكن تلاقي أحجبة وحاجات كده كانوا بيتباركوا بيها عند باب زويلة أو بوابة المتولي. ولاحظت كمان إن حتى تذاكر أم كلثوم كانوا بيحطوها بين الألواح الخشبية دي، وده اللي أثار دهشتي جدا إن ألاقي تذاكر أم كلثوم بين الألواح الخشبية دي، لأنهم كانوا بيتباركوا ببوابة زويلة وبوابة المتولي كمان. وهتلاقوا برضو في الصناديق دي مجموعة من الطلاسم كده اللي غير مفهومة اللي موجودة عند بوابة زويلة أو بوابة المتولي، اللي احنا مش عارفين نقراها لغاية دلوقتي ومش عارفين معانيها أصلا. واتسمى الباب باسم باب زويلة نسبة لقبيلة زويلة، ودي إحدى قبائل البربر اللي كانت بتسكن شمال أفريقيا وسكنت الباب لما جت مصر. وكان اسمها بوابة المتولي لأن يقال إن كان في واحد متولي أمور الضرائب، ويقال برضو إنه كان ولي من أولياء الله الصالحين، ده لأن كان عنده قدرة إنه يطير من هنا لغاية مكة ويرجع تاني. علشان كده سكان المنطقة كانوا شايفينه راجل بركة وبيتباركوا بيه. طيب ليه المقريزي قال في كتابه إنه راجل نحس؟ ده لأن باب زويلة مشهور بأنه باب العقاب، واتعلق عليه رؤوس رسل هولاكو قائد التتار، ده غير أن اتعدم عليه السلطان طومان باي آخر سلاطين المماليك بأمر من السلطان سليم الأول، وضم مصر للدولة العثمانية، نقل الحكم من الدولة المملوكية والحكم المملوكي للحكم العثماني. عرفتوا بقى قصة بوابة المتولي؟